السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحين؟ كي داير وليداتكم؟ كي داير معز عليكم؟ وتدوزوا الشهر ان شاء الله مبارك، وتدوزوا ان شاء الله انتم وليداتكم، وان شاء الله وتدوزوا رمضان بخير. ودابا انا ان شاء الله تنقدم لكم شلاضه ان شاء الله، شلاضه زوينة تبارك الله، كاع الفاكهة فيها تبارك الله. ودابا انا غنقدمها لكم ان شاء الله وغنوريها لكم ان شاء الله، ملي غنسالي غادي نوريها لكم. فيها الخس، فيها الخيار، فيها الفريز، فيها تفاح، البنان، كلشي تبارك الله، تجباو الليمون. دابا ملي غادي ان شاء الله نكملها غنشاركها مع المشاهدين ديالي. ورانا خير الله هذه ما صورت لكم، ودابا ان شاء الله بغيت نفكر فيكم ونبقى نصور لكم ان شاء الله الجديد. وبقاو معايا ان شاء الله. شوفي فيا انت مزيان. بخير بغيت حسن. لا حبيبتي ديالي، خلعتيني عليك بزاف. واش صافي عفوا انا كبريء؟ كيفاش تبصر؟ صافي سالينا. طيب. الحورية اللي عاونتني. خير ان شاء الله انتم وليداتكم. ودابا بغيت نقدم لكم ان شاء الله شلاضه، خير الله هذه ما صورت لكم، وانا قدمت لكم شلاضه بفاكهة. نتمنى ربي تعجبكم ان شاء الله، واللي تيتوحم يسمح ليا. السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحين؟ دابا تنقدم لكم البيتزا، نقدم لكم الشباكيه، الشلاضه، الملاوي، البغرير، تمر، وباقا عاد تجي الحريره ان شاء الله.